السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الممثل حاج حسن فلان تعرض لواحد الحادثة مروعة بالدار البيضاء، وحاليا هو كيرقد بأحد مستشفيات الدار البيضاء. كنتمنوا ليه الشفاء العاجل إن شاء الله. غادي نوريكم المصدر اللي شفت فيه هذا الخبر. بالنسبة للحاج فلان، الناس اللي حضروا ليه وشافوا الحادثة كيفاش وقعت قالوا بأن الحسن الله يشافيه ويعافيه يا ربي نجا منها بصعوبة، لأنها كانت واحد الحادثة اللي مروعة، ونتمنوا ليه الشفاء العاجل يا ربي وما يكون عنده باس. فقط أنني حبيت نشارك معكم هذا الخبر، وأنكم حتى نتوما تدعيوا مع هذا الممثل القدير اللي صراحة عزيز على بزاف ديال المغاربة، والله يشافيه يا ربي ويعافيه. وبالنسبة مصدر الخبر هو من شوف تيفي. وشكرا لكم، وما تنسونيش من الاشتراك في القناة لكي يوصلكم.